بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم احنا في مركز قضاء الكوت، بالتحديد شارع الف عافية. يعتبر هذا الشارع هو الشارع الرئيسي لسوق محافظة واسط، تحديد قضاء الكوت بالعفو. المشكلة الشارع هذا مكتظ، الشارع الوحيد اللي بيه هاي الأعمدة لو نشوفهن هذني اصلا صار اكثر من سنة ما يشتغلن، ولو نجي نحسبهن 8 عدل، 8 اعمدة، 8 اعمدة يعني 8 بوجكترات، يعني هذا بوجكتر وهذا يمكن 8 بس، هاي لو نشوفهن 8، يعني مو هواية ان شاء الله على مديرية توزيع ماء الكهرباء واسط العفو بمديرها الجديد الله يحفظك. يمكن هي دعوة لك لأهم شارع، نتمنى أن تلتفت للشوارع الرئيسية مثل ما عندنا النافورات مضاءة، بعض الشوارع مضاءة، هذا المكان ضروري أن يتم إنارته. ليش؟ لأن هنا الناس ترتاد هذا المكان وسيارات، وإنارته تنطي بهجة لهذا المكان بشكل أحلى. إن شاء الله ما راح تقصر مدير كهرباء توزيع واسط، وإن شاء الله راح أصور هذا المكان وهو بإنارة. تحياتي.